السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم من جديد في قناتي فريدة شانيل. لا تنسوا دعمي بجيم للفيديوهات، وإذا كنتم من الزوار الجدد لا تنسوا دعمي باشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم الجديد. في هذا الفيديو إن شاء الله سنرى شروط التسجيل بالمدرسة العليا للأساتذة بفاس، École normale supérieure de Fès 2020. غادي نستعملوا البوابة الرسمية ديال لينيس المدرسة العليا للأساتذة بفاس، اللي هو http://ns.usmba.ac.ma. بعد كنحصلوا على هاد الواجهة. كاين واحد لابوند فاصلت هنايا العرض البيداغوجي للمدرسة العليا للأساتذة بفاس الدخول الجامعي 2020-2021. غادي نكليكيو على هاد لو لين، ومن بعد غنحصلوا على هاد الواجهة. بالنسبة للتكوين غنتكلم فقط على الإجازة المهنية، وغنتكلم على الإجازة في التربية. بالنسبة للإجازة المهنية كاين 4 ديال التخصصات، والإجازة في التربية كاين 2 ديال التخصصات. Les concours d'accès à l'ENS de Fès pour l'année 2020-2021 auront lieu le mois de septembre. يعني بالنسبة للامتحانات ولوج المدرسة العليا للأساتذة ديال فاس غيكونوا في شهر شتنبر. بالنسبة لي زانفورماسيون ولا لي زيتاب ديال التسجيل القبلي وديال السيليكسيون وديال الكونكور ولي دات باش دوزو لو كونكور سواء اكري او اورال عاد غادي يعنوا عليهم من بعد. بالنسبه للفيليير universitaire d'éducation alors ouverte pour la rentrée universitaire 2020-2021. غادي نشوف لا ليسونس بروفيسيونيل خاصه بلي باشوليي à partir de S1. بالنسبه للتخصصات اللي كاينين كاين تخصص ديال الرياضيات يعني ليسونس بروفيسيونيل دونسينيمون دي ماتيماتيك. كاين تخصص ديال فيزيك شيمي، تخصص ديال سيونس دو لا في اي دو لا تير علوم الحياه والارض. وكاين تخصص اخر ديال الاجازه المهنيه في التربيه الخاصه تخصص مهن تدريس الاشخاص في وضعيات الاعاقه الذهنيه. هذه بالنسبه لليسونس بروفيسيونيل خاصة بلي باشولي. وكاينه ايضا اجازه في التربيه. في هذه الحاله كاين 2 ديال التخصصات، لا ليسونس ديديكاسيون سبيسياليتي دونسينيمون سكوندير لونغ فرونسيز خاصه باللغه الفرنسيه. وكاين مسلك الجامعه للتربيه الاجازه في التربيه تخصص التعليم الابتدائي. كاين 2 تخصصات باللغه الفرنسيه وكاين التخصص ديال التعليم الابتدائي. غنمشيو دابا نشوفوا كل تخصص شنو الشروط ديالو. مثلا بالنسبه للرياضيات غنكليكي على التخصص ديال الرياضيات. filière universitaire d'éducation les professionnels d'enseignement des mathématiques. كاين 60 مقعد هي لا كاباسيتي. هنا كيطرقوا فقط لوبجيكتيف ديال لا فورماسيون. شنو هو لوبجيكتيف منها؟ une formation fondamentale de bac plus 3 en mathématiques, informatique et physique. عندكم 3 ans de formation اللي غتقراو فيها الرياضيات والانفورماتيك ولا فيزيك. une maîtrise des principaux outils didactiques et pédagogiques en mathématiques. بالنسبة لي conditions d'accès. بالنسبة للناس l'école normale supérieure de Fès est un établissement à accès limité. L'admission se fait par voie de sélection suivant la procédure suivante. Qu'un accès en S1 peuvent être candidats à la sélection les titulaires d'un baccalauréat sciences mathématiques ou sciences physiques. يعني اللي عندهم الحق يدفعوا ديال الرياضيات واللي عندهم العلوم الرياضية أو علوم الفيزياء. بالنسبه لي بروسيدور دو سيليكسيون كاين ايتود دي دوسي يعني كاين دراسه ديال الدوسي الملف. ومن بعد كاين تيست اكري سور لي 2 اني دو باكالوريا مات والفيزيك. في هذه الحاله كاين اختبار كتابي.
وعلى غادي يشمل العامين ديال البكالوريا، يعني اولى باك والثانيه باك في المواد ديال الرياضيات والفيزياء. وكاين ايضا اوتروتيان اورال دوفون ان جوري كومبوزي دونسينيون دو لا فيليير، وكاين اختبار شفوي يعني من بعد اللي غادي ينجحوا في الكتابي. كاين اختبار شفوي اللي غيكون من لجنه خاصه بالاساتذه ديال الماده، يعني ديال الرياضيات والفيزياء. هنا كيعطيكم فقط شنو هو لو كونتوني بيداغوجيك، يعني شنو هو البروغرام، شنو غتقرا في السوميستر الاولى والسوميستر الثانيه ديال بروميير اني، بعد دوزيام اني السوميستر الثالثه والسوميستر الرابعه، و تخوازيام اني السوميستر الخامسه والسوميستر السته عندكم فيها في التالي ستاج. هذه بالنسبه للتخصص ديال الرياضيات. غنمشي نشوف التخصص ديال علوم الحياه والارض. بالنسبه لا كاباسيتي هي 40 مقعد. l'objectif de la formation. بالنسبه لي conditions d'accès. diplôme requis être titulaire d'un baccalauréat scientifique ou diplôme équivalent، خصو يكون عنده بكالوريا علميه او diplôme معادل. les prérequis pédagogiques spécifiques: avoir suivi au cours du cursus scolaire les notions de base en biologie et en géologie. بالنسبة les procédures de sélection: avoir suivi les modules de biologie et de géologie de la licence SVT ainsi que les modules transversaux de la filière. بالنسبة للإتيود ديال الدوسي كاين اي كريتير دو كلاسمون لا موين دي بكالوريا. بالنسبة لي كريتير ديال الكلاسمون او ديال الترتيب ديال المترشحين غيكون معتمد على حساب المعدل ديال البكالوريا. كاين ايضا تيست écrit sur le programme des 2 années du baccalauréat sciences naturelles, mathématiques et la physique chimie. 3 matières اللي غيكونوا داخلين في الاختبار الكتابي. وبالنسبه للترونتيان en rapport avec un sujet de biologie et de géologie. بالنسبه للشفوي غيكون فقط في البيولوجي وجيولوجي، بيولوجيا وجيولوجيا. نفس الشيء كيعطيو البروغرام. شنو غتقراو المواد اللي غتقراو في السيمستر الاولى والثانيه ديال العام الاول. العام الثاني السيمستر الثالثه والسيمستر الرابعه. العام الثالث السيمستر الخامسه والسيمستر كاين ستاج على فان دو لا سيمستر. بالنسبه للتخصص الاول غنمشيو للتخصص ديال فيزيك شيمي. بالنسبه لليسونس بروفيسيونيل في التخصص فيزيك شيمي كاين 60 مقعد اللي طالبين. هنا لو بوت ديال لا فورماسيون. بالنسبه لي كونديسيون داكسي كاين ايطان ايتابليسمون اكسي ليميتي. هنا ديجا لي سا كاين ليتود دي دوسيي، كاين دراسه ديال لو دوسيي. كاين اوسي ان تيست écrit، كاين اختبار كتابي épreuve de mathématiques physique et chimie. في هذه الحالات الاختبار الكتابي غيكون في الرياضيات الفيزياء والكيمياء. بالنسبه للتروتيان كاين oral devant un jury composé d'enseignants de la filière ديال الشعب، يعني لجنه مكونه من اساتذه ديال الشعبه ديالك. peuvent être candidats à la sélection les titulaires d'un baccalauréat sciences mathématiques A ou B. في هذه الحالة اللي يمكن لهم يترشحوا لهذا التخصص الفيزياء كيمياء هما اللي عندهم حاصلين على البكالوريا ديال علوم رياضية A أو B، على بكالوريا سيونس فيزيك اللي عندهم بكالوريا علوم فيزيائية، أو بكالوريا SVT علوم الحياة والأرض. هادو هما اللي عندهم الحق يدفعوا لهذا التخصص ديال علوم فيزيائية. ونفس الشيء كاين لو بروغرام ديال العام الاول والعام الثاني والعام الثالث. غنمشي للتخصص الرابع اللي كاين في الاجازه المهنيه. هنا كاين وصف
المسلك سميتو المسلك الجامعي للتربية. الإجازة المهنية في التربية الخاصة، تخصص مهن تدريس أشخاص ذوي احتياجات خاصة ذهنيا، وكاين 60 مقعد. هنا كيعطيكم الأهداف ديال التكوين، شنو الآفاق ديالهم. بالنسبة لشروط الولوج وشروط القبول، هذا التكوين مفتوح يواجه حاملي البكالوريا جميع التخصصات علمية وأدبية. يعني في هذه الحالة بالنسبة للتخصص الرابع كاين جميع الشعاب يمكن لهم يدفعوا لهذا التخصص، يعني علمية وأدبية. كاين انتقاء أولي، دراسة الملف، ملفات الطلبة، احتساب معدل محصل عليه في امتحانات البكالوريا، ميزة مستحسن على الأقل. في هذه الحالة كيطلبوا لا مونسيون يكون على الأقل أسي بيان. كاين اختبار كتابي يركز على موضوع له علاقة بوضعية ذوي الاحتياجات الخاصة، وكاين اختبار شفوي يركز على إتقان اللغات والقدرة على التواصل. في هذه الشعبة خاصة بجميع الشعاب، ولكن كيطلبوا لا مونسيون خص تكون عندك اسي بيان، وفيها الكتابي والشفوي أيضا بحال التخصصات الأخرى. هنايا يشرح لك شنو السنة الأولى، شنو المواد اللي غادي تقراو، والسنة الثانية والسنة الثالثة أيضا. هذه بالنسبة للإجازة المهنية. غادي نمشي نشوف لا ليسونس ديديكاسيون، يعني الإجازة في التربية. كاين قلنا جوج ديال لي سبيسياليتي، جوج ديال التخصصات، كاين الفرنسية والتعليم الابتدائي. نمشي نشوف بالنسبة للفرنسية. كاين 60 مقعد بالنسبة لليسونس ديديكاسيون في لا لونغ فرونسيز. بالنسبة لي كونديسيون d'accès, alors l'accès au premier semestre des formations de la licence d'éducation a lieu par voie de sélection sur dossier suivi d'un entretien oral. هنا كاين فقط sélection والشفوي. Alors la sélection est ouverte aux candidats titulaires d'un baccalauréat ou d'un diplôme reconnu équivalent et satisfaisant les critères d'admission. بالنسبة لي diplôme requis alors baccalauréat en sciences mathématiques, baccalauréat en sciences physiques, baccalauréat en sciences de la vie et de la terre, ou baccalauréat en sciences humaines، يعني علوم الإنسانية. بالنسبة للشعب اللي يمكن يدفعوا التخصص ديال الفرنسية إجازة في التربية، اللي عندهم علوم رياضية، اللي عندهم علوم فيزيائية، علوم الحياة والأرض، واللي عندهم علوم إنسانية. بالنسبة للبروسيدور دو سيليكسيون، كاين دراسة ديال لو دوسي ديال الملف، لا نوت دو ليكزامان ريجيونال اي دو لونغ فرونسيز. شحال عندك نقطة ديال الجهوي زائد نقطة ديال الفرنسية. La moyenne des notes du contrôle continu de la langue française des 3 années de l'enseignement secondaire qualifié، يعني ديال لي تي سي ديال première année bac ou deuxième année bac. شوفوا النقطة ديال المراقبة المستمرة ديال اللغة الفرنسية. Le nombre d'années d'études pendant le parcours de l'enseignement secondaire qualifiant، على شحال عدد سنوات باش خديت البكالوريا. Accès par passerelle au S3, diplôme requis, prérequis spécifique, procédure effective des étudiants. بالنسبة للدبلوم requis, semestre 1 et 2 des études françaises. Étude des dossiers, alors les mentions des modules validés lors des semestres 1 et 2, le nombre d'années d'études pour valider les semestres 1 et 2, il y a l'entretien aussi. Alors, بالنسبة le contenu pédagogique, alors il y a le programme aussi. La première année, semestre 1, 2, deuxième année et troisième année. هذه بالنسبة للتخصص ديال الفرنسية. نشوفوا التخصص ديال التعليم الابتدائي. بالنسبة للمسلك، وصف المسلك، مسالك الجامعية للتربية، الإجازة في التربية، تخصص تعليم ابتدائي، كاين 60 مقعد اللي طالبين. بالنسبة لشروط الولوج، شروط القبول، هذا تكوين مفتوح يوجه حامل البكالوريا جميع التخصصات العلمية والأدبية أيضا. كاين انتقاء أولي يتم الانتقاء بناء على دراسة الملف،
كاين اختبار شفوي يتم التركيز فيها على القدرات التواصلية واللغوية المؤهلة لممارسة المهنة أو المهمة التربوية، مدى الرغبة والاستعداد لممارسة هذه المهن. على هنا كاين جميع التخصصات، وكاين فقط سيليكسيون، كاين لغة ما كاينش كتابي. بالنسبة للإجازة في التربية ما كاينش اختبار كتابي، فقط كاين انتقاء أولي وكاين اختبار شفوي. نفس الشيء بالنسبة للتخصص بحال التخصصات الأخرى. كاين هنايا شنو هو البرنامج، شنو يقرأ في السنة الأولى، السنة الثانية والسنة الثالثة أيضا. هذا الشيء اللي كاين بالنسبة للإجازة المهنية والإجازة في التربية بالنسبة لأصحاب البكالوريا ولا حاصلين على شهادات البكالوريا. كنتمنى التوفيق للجميع، وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس إذا كنتم من الزوار الجدد، بالإضافة إلى جيم للفيديوهات.